وسام يا وسام كابتن لو سمحت لو سمحت لو سمحت لو سمحت ساعدنا مساعدة ممكن بس تهند على صاحبه وسام عشان انا صوتي مطبوع بس هو قال لي هجيب مفتاح وانا بقالي كتير واقف مش قادر انت وسام يا وسام يا أسامة وسام يا وسام وسام انا محتاج بس مفتاح منه هو اللي بسرعة ينزلها يا عم العمارة شكلها ما فيهاش حد. في ازاي يا عم بص واحد اهو بس اطلع له طيب. مفتوح بيفتح بالمعاد الباب ده يا وسام يا وسام وسام يا وسام هو ده خد يابا خد يابا خد تعال انت بتندى على مين؟ بتندى على مين؟ انا شايفك انت وانت بتندى اقفل بس اقفل ماشي بكلم صاحب الشركة. صاحب شركة ايه يا عم؟ اقفل بس انت بتندى على مين؟ بتندى على مين؟ وسام اختك؟ ايوه وسام بنت ازاي؟ وسام بنت انت عايز انت مالك انت وسام ايه؟ وسام اختك انت بتنده ليه؟ يا عم ايدي اهي هو بيقول لي ده على وسام. انت كل يوم انت اللي كل يوم تيجي تنده على وسام؟ لا انت اللي كل يوم تيجي تنده على وسام لسه جاي والله العظيم لسه جاي والله العظيم. لا مؤاخذة شبح ما اعرفش. لا مش لا مؤاخذة انت كل يوم بتيجي تنده كل يوم؟ ايوه يابا انا كل يوم في حد بيجي ينده هو ده اللي هو ده المصحف بس اقف ليه؟ اوعى هو ده اللي قال لي هو ده اللي قال اوعى لي كل يوم تعور حد خلاص. يا عم عشان انا ورحت انا ماشي كده ده قال لي صوتي واجعني وانت انا مع يا عم انا ماشي يا عم. يا عم انت اللي بتنده انت اقسم يا عم من شويه ما تحدنيش هو كل يوم بيجي ينده تندى عليها ليه؟ كلمني. صايم ايه يعني انت صايم وتيجي تعاكس وسام والله صدقوني انا صايم لحد لا اله الا الله. الراجل بيقول لي صاحبي يا عم راجل ايه وعيل ايه لا بس بتنده يابا واحد صوتي منبوح. واحد بيقول لي نادي عليه عشان انا صوتي منبوح. واحد بيجي لي كل يوم ينده على اخر صوتك منبوح يبقى ده دوت كده معناه منطقي ايه؟ يعني انت بتنده كل يوم انا اللي بندق يا عم شوفك كل يوم لا يا عم اوعى صاحبي انا سامعه عمال يتكلم مع صاحبه ده ان هو بيحبها وفي صور وحاجات كده وايه يا عم انا مستني على صاحب محمد تعالى يا عم والله انت على العماره بقى كده خلاص. ايه ده بس يعني لو انت كده خش البيت من بابه ما تعملش الحاجات دي. انت تعرفها منين؟ احنا شرفنا غالي واحنا صعايده تعرفها منين؟ ايوه طب انت صعايده بتيجي تنده كل يوم ليه؟ مالها ايه؟ يعني ايه صاحبتك؟ ماشي معايا يعني ايه ماشي معاه يا عم في انتوا يا عم ما تجننيش يا جدعان والمصحف ما اعرفها هو اللي قال لي تعرف وسام اختي منين؟ والمصحف هو ما يعرفش حاجه ومش سامع. والمصحف هو اللي هو ده ده اللي واقف قال له صوتي يا واجعني باشا بس اوعى بس فلفل اوعى بس يا فلفل اوعى فلفل كل يوم اوعى فلفل ثانيه يا باشا انا انت تبعه يعني؟ انا تبعه بس هو قال له ايوه يعني انت تبع انتوا الاثنين جايين له وسام لا يا ولا عم انت جاي لعفه اخته ولا انت ايه؟ انت كل يوم بس ايه بس يا عم والله احنا ما العظيم بنلاقيش الصحه في الارض عشان نضربهم هما الاثنين يا عم انت بتنده على اختي ليه؟ ده بس مش كل واحد هيتعور. يا عم ما تهدنيش يا عم بكره ده تيجي ينده على اختك وهو اللي بينده على يا عم ممكن يكون بينده على اختك انا مش عرفت بتنده على ايه ده بس عفت ايه ليه؟ ده ايه ده بس بعد بينده اذنك على عفت ليه؟ يا عم مش شارب حاجه ما تكلمنيش يا عم ما تفرهدونيش يا جدعان على الصبح خلاص يا صاحبي خلاص وديك كل يوم تيجي تنده ليه؟ يا باشا هو غلط بس يا باشا هو ده سيب له بس ماشي تعرفها منين؟ في حاجه بينكم في حاجه بينكم لا يا عم بيحبها بإني مشيت معاها كام مره؟ لا انت اصغر منها تعرفها منين؟ انا معدي ما انت يا بس باشا ده عدى عفت انت بتصدق يا عم والله يا عم انا جيت لقيتكم انتوا الاثنين واقفين لقيت الراجل دوت واقف وانت جاي معاه لا يا عم ده والله كان أنا ماشي واقف هناك وبيتكلم. والراجل ندى يعني ايه واقف وبيتكلم؟ ما بتتكلمش راجل طيب الشهاده لله. يابا انت بس ما تشاهدش حد خلاص بقى خلاص اسف قول له اسف معلش قول له اسف معلش اقول له انا اسف على ايه؟ عايزها فين يا عم انت؟ تعكس اختك البيت كمان ايه الجرأه دي؟ سيبها على الله. يعني احنا هنعرفها وشايفينك كده هننده هو يابا ده يعني انت اللي جاي تنده هو ده اللي يعني انت ندى. جاي تنده انا شفتك الباب من البيت. انا شفت هو ده اللي ممكن ندى بس رقم وسام يعني ايه خد بس اوعى خد هو ده اللي قال لي هو ده اللي قال تبعك لي صح؟ والمصحف تبعك صح؟ هو ده اللي قال لي تبعك انت. صح وانت موقفه صح؟ وربنا تبعك هو وانت موقفه صح؟ والمصحف هو اللي قال لي انت يعني انت سايبه سيبني بس سيبني بس سيبني بس يا فلفل يا فلفل يا فلفل بص يا باشا عرف الراجل انها كاميرا خفيه يا استاذ وعيب اللي انت بتعمله ده. يا جدعان يا باشا انا اول مره بص الراجل انا متعصب عارف غلطته خلاص اضربه بقى يا عم انا ايدي جنبي تعرفها منين انا لسه ما اديتش ايدي حاسب خد بالك لو جالك يا شقي شقلبة بهدلة بس بجنتلة تشوفه في أي طريق حبة قلبان وجنان مليان ضحك إنما قلبه غريب
شفنا تخش يلا صباح الرخام.